ميركاتو الترجي الرياضي لم ينتهي بعد لوكاس ريبيرو وعماد فرج ويوسف البلالي وخوسيس كاستيو وعادل بالطيب وكل الأسماء الأخرى. الترجي لم ينتهي بعد، طلبات المدرب ما زالت مستمرة، وشكري الواعر ذلك في مفاوضات متقدمة مع عديد الأسامي، منهم اثنين أظهرة يسار، منهم واحد برتغالي اسمه بيدرو أمارال، والثاني برازيلي اسمه مارسيلو إرميس. الترجي ما زالت في مفاوضات معاهم، ما زالت مفاوضات ما رستش على بر، لكن بحول الله زوز أظهرة أيسر من niveau عالي نجموا يفيدوا الترجي بالكدا بالكدا، واحد برتغالي واحد برازيلي. أيضا الترجي قاعد تفاوض في مدافع axial جزائري، ما نجموش نقولوا اسمه حتى لين يتم المفاوضات، وأيضا في مفاوضات متقدمة جدا مع مهاجم المنتخب التونسي حازم المستوري. أنا نرى لي شكري الواعر قاعد يخدم في خدمة ما شاء الله، قاعد يحب يقدم بالترجي، قاعد يجيب في جوارات تعطي الإضافة، تعطي ال plus، جوارات نجم بيهم تقول الترجي غير قشرته غير جلته، ما اكتفاش بلاعب أو اثنين، معناتها نشوفوا في كل مركز فما اثنين ثلاثة لاعبين من qualité عالي، باش إلا في واحد خذاه ورقة صفر ولا ورقة حمراء أو إصابة فما المعوض نتاعو. إن شاء الله الترجي في ثنية صحيحة. أعطيونا رايكم، هل بيدرو أمارال أو مارسيلو إرميس هما الأنسب للترجي الرياضي التونسي؟ وهل ترى أنه قدوم المستوري بيفيد الترجي أو لا؟ أعطيونا رايكم في الكومنتات.